لكم حاجة، ماذا بكم تعاونونا وتحميوا شوية العرس بوشي والحالة، على خاطر ماذا بينا ننظروا حنا les premiers في ال quartier هذا. ولازمكم تعرفوا علي من تنتخبوا، على خاطر احنا اذا عاهدناكم رانا نوفيوكم. ورانا ان شاء الله باه نخدموا لكم الطرق ونديروا لكم الضوء ونحفروا لكم الصندات، الفايدة نردوها لكم جنة. تنتخبوا علينا ان شاء الله، نوعدكم ان شاء الله راح ندخلوكم البيض والدقيق وباية الطماطيش وباطن الزيت نتاع السانقو والمقارون.